عليكم. راه ماشي سهلة انك تخلي الاعلام التونسي والاعلام الجزائري يحماقوا على الاداء اللي قدمتيه تاريخي في كاس العالم والاقصاء المنتخب المرشح الاول اللي هو المنتخب الامريكي اداء ونتيجة. وهذا الشيء اللي كيتحسب الوهبي مدرب ديال المنتخب اللي دار واحد المقابلة اللي كبيرة، اللي عرف يجري الامور ديالو لا من ناحية التغييرات لا من ناحية التكتيك، وهذا الشيء كيتحسب ليه. هذا الشيء اللي خلى تساؤل كبير عن التونسيين وعن الجزائريين بخصوص المنتخبات ديالهم. اسمع مزيان، التونسيين هما الاولين شنو قالوا على المنتخب الوطني المغربي، وكذلك الجزائريين. اسمع مزيان. فوز المغرب على أمريكا لأقل من 20 سنة. علي بن شيخ، كنا نتوقع خسارة المغرب أمام أمريكا، ولكن المنتخب المغربي لأقل من 20 سنة قدم أداء عالمي أمام أمريكا. المغرب عندهم لاعبين عالميين ومدرب عالمي. علي بن شيخ، علاش المنتخب المغربي لأقل من 20 سنة وصل لهذا المستوى العالمي بمقابل ضعف منتخبنا الوطني الجزائري، خصوصا بعد فوز المنتخب المغربي اليوم؟ المروك عندهم دراري، راك شفتهم كيش يلعبوا هكذا طايرين. l'Algérie elle devient والو، zéro، لان بالخدمة هذه المروك top، هما يروحوا الفوق وانت تقعد غير تكذب. كانوا رجال، كل شيء بالرجال ماشي بالمال. au niveau fédération كانوا يخدموا. المغرب عندها خزان تاع اللاعبين، وين تروح تشوف تلقى اربعة خمسة ملاح في كاع les catégories. علاه ولينا ما نكونوش اللاعبين؟ هانا درنا اكاديميات، هانا درنا امور كثير، وين وهذا فقط ولا ما كاش امكانيات لذلك؟ الجزائر كل شيء يسير في عشوائية، بعشوائيه نسيروا باش نسيروا. علاه ولينا ما كانش la qualité تاع les joueurs في les catégories jeunes؟ تقول لي باللي les jeunes الان ما كانش les espaces. بكري كانوا في كل حومات الناس تلعب برا، يروحوا يريبيريوهم. دوكا les jeunes تاعنا ولا يلعبوش كثير كره القدم، لكن كره القدم كره شعبيه، تلقى لاعبين. علاش كنا ندومينيو كامل l'Afrique؟ كي نقول كنا ندومينيو l'Afrique في les catégories jeunes، كانوا عندنا des jeunes اللي امام تونس، امام المغرب، امام مصر، كنا احنا احسن وخرجنا جيل تاع اللاعبين ممتازين. علاش الان ما كانش؟ انت بديت قلت علاش avant كانوا كاين les joueurs بالارقام. parce que avant كانوا رجال اللي يسيروا les clubs واللي يسيروا الفيدراليه، كانوا رجال، كل شيء بالرجال ماشي بالمال. يكونوا الرجال، ça veut dire y a de la compétence، y a de l'honnêteté. كي يكونوا هادو ما ثلاث حوايج تمشي، ما عندكش وين تدرب تمشي. علاش؟ un، au niveau des clubs ils choisissent les meilleurs يديوهم، كانوا يخيروا honnêtement ويحبوا الفريق تاعهم. au niveau fédération كانوا يخدموا، يبعثوا les clubs يروحوا يلعبوا des tournois à l'étranger، Roubaix، Gand، وروح، فهمت؟ هادو هما اللي حنا دركا ما عندكش. انت تتكلم مقبله، لو كان ديروا l'enquête تاعكم انتم ك journalistes، ديروا برك enquête وشوفوا est-ce que c'est les meilleurs qui ont été choisis. هذه صح، ماشي c'est pas les meilleurs. ديروا l'enquête تاعكم هنا، وعلاش؟ il faut chercher، c'est votre rôle. c'est pas normal chaque match يتبدلوا les هذه زوج صح. ثالثا، ما نتكلموش كيفاش راهم داروا les entraîneurs، beaucoup d'entraîneurs ça fait X temps. المروك عندهم دراري، راك شفتهم كيش يلعبوا هكذا طايرين. l'Algérie elle devient والو، zéro، لان بالخدمة هذه مروك top، وانت غدوه كيفاش راح تلعب؟ هادو يطلعوا، هادو يطلعوا، هادو يطلعوا بنفس العباد اللي يسيروا الكره تاع بلادهم، وانت يطلعوا بنفس العباد هادو، هما يروحوا الفوق وانت تقعد غير تكذب، كلش كذب. هذه وحده. وماشي غير هما كان responsables، la responsabilité incombe aussi يا سي رضوان aux politiques. Il y a depuis des années, il n'y a pas de politique sur le sport et en particulier sur le football. Mais on ne peut pas développer un pays, développer une partie ou laisser le sport qui حاجة مهمة. Vital, c'est vital. Vital, la vitrine تاع la nation pour le sport. يقول لك هذيك البلاد اللي en bonne santé à travers le sport تاعها، تخليها بجيح. ما كاش منها هذه. Développer en même temps هذه beaucoup plus تعطي لها l'importance، لان عندك c'est un pays de jeunes، كاع صغار، الشعب هذا كاع صغير. ولو كان ال football زيد massacrer ودخل فيه غير الفساد، راحت عليك شبيبة تاعك. المغرب عندها خزان تاع اللاعبين، وين تروح تشوف تلقى أربعة خمسة ملاح في كاع les catégories. لماذا الآن أصبحنا لا نجد أسماء بإمكانها أنها تمثل الكرة الجزائرية، رغم أنه في وقت من الأوقات في les catégories jeunes كانوا تاعنا كي يروحوا لاوروبا يديروا les stages ولا يلعبوا des plateaux هكذا، des tournois صغار، يخرج تاعنا هو meilleur passeur، meilleur buteur، meilleur joueur. وابرز مثال بوبوي رحيم محمد، ربي يذكره بالخير، لما كان jeune كي كان يروح مع الحراش c'était toujours le meilleur joueur. لكن الان ولينا حتى في الاصناف الدنيا مع الافارقة، مع منتخبات افارقه، احنا ايضا من افريقيا، ما نقدروش نفرضوا نفسنا. ولينا نحكيو على المورفولوجيه. علاه ولينا ما نكونوش اللاعبين؟ هذا درنا اكاديميات، هذا درنا امور كثيرة. هل لانه الفرق والاندية اصبحت لا تكون وهذا فقط ولا ما كاش امكانيات لذلك؟ شوف رضوان، اولا الكره الجزائرية مريضه دوكا حاليا. رانا الكره الجزائرية راهي في انعاش، نقولوها بكل صراحة. حاجة ثانيه، فشل على كل مستويات، على مستوى الفيدرالية. على مستوى تسير. quotidienne، bien sûr تسير. شكون ما لا؟ انت كيفاش انت تقدر، ما على باليش انا، عندك حانوت وما تعمرش بسلعه وتسيرو فارغ؟ ما تقدرش، صح ولا؟ لازم تعمر الحانوت ويكون مسير لاباس به باش تقدر تجيري وتبيع. usine ولا حاجه ثالثه. تعيينات عشوائيه، انا ما فهمتش كيفاش يديروا les entraîneurs لحد الان. والله نهضر مع روحي نقول هاد الناس اللي راهم يسيروا كره القدم، كيفاش نتايا تعيين مدرب؟ ما باليش، عطيني، ما على باليش كيفاش. نعطيك ربما اللي يقبلوا انهم يدخلوا في مهام تاعهم. معليش. اعتقد لانه كي تشوف انت اسماء عندها شخصية ما تخدمش، وتشوف الاسماء اللي دخلتنا في فشل. شوف رضوان. تفهم. تعيينات عشوائية على مستوى المدربين، لا يوجد قاعدة رياضيه، كاش قاعده في الجزائر. كل شيء يسير في عشوائيه، بعشوائيه تسيروا باش نسيروا، ما كاش organisation. الناس اللي راهم في كره قدم ما كاش خاطيهم كره قدم، جيب برك. انا شوف، انا عندي حاجة اليوم، كي تشوف les clubs، وتكلمت لك عليها عندي بزاف شويه، قلت لك اليوم شكون اللي شهيد الفئات الصغرى؟ حنا بكري، bon انا في وقتي نشفى minimes école، deux anciens joueurs، minimes، deux anciens joueurs، كاع les anciens joueurs. بصح كاين اللي يقول لك يجيبوا des anciens joueurs اللي باش يسكتوهم، ولا يقول لك هيا. يا ما شوف امير، شوف، ما عادش تقارنها بالمغرب خاطر راهم بالميكرو. هربوا بينا هروب راه. مانيش نقارن انا. إيه. هو يقارن، عبد الستار قارن، انا والله لا قارنت، وريتك الفيديو كاو. اي، انا عبد الستار impossible، ما تتقارنش. انا لعبت قول له ما عادش شوف تقارن عام عبد الستار. 2014 لعبت في المغرب انا لعبت في الرجاء، وتشوف الملاعب اللي عندهم عام 2014، وتشوف انت الاكاديمية اللي عندهم تاع محمد السادس، حاجة راهو من وراء الخيال، راهو حاجة راهو معناتها حتى في l'Europe ما تلقاهاش. لكن فما مشاكل يجب معالجتها، التحكيم التحكيم مثلا، عنده مشاكل. تحسين الاعلام الرياضي، اي حاجة خويا، هكا. ما تنجمش راك تصلح كل شيء في Bien sûr، طبعاً، إيه. في عام ولا عامين. هم عندهم الاراضي، عندهم الملاعب، عندهم المتاحف، عندهم الاكاديميه نتاع محمد السادس. عندهم السياحة، يسوقوا عندهم اللي تحب. عندهم السياحه، donc معناتها هربوا بينا هروب الحقيقه. لكن الانظار ونسبه المشاهدة والعالم الكله باش يتحط نهار النهائي باش يشوف شكون صاحب كاس العالم وشكون بطل كاس العالم. نتصور هنا بالحق احنا العرب عندنا مشكلة بينات بعضنا، احنا العرب ما نحبوش بعضنا، احنا ما نشجعوش بعضنا وما نفرحوش لبعضنا. يعني حاجة معناها نقولوا قليله وين تلقى زوز بلدان عربية يشجعوا في بعضهم ويحبوا بعضهم الخير ويحب، معناها تحب ولا تكره، ادخل على فيسبوك، هذا الواقع. يعني كم كبير من الشماتة بالنسبة للبلدان العربية الكل. donc دعوه للاطباء، للخبراء، يعملوا دراسة على الشعوب العربية الكل، علاش نتشمتوا في بعضنا؟ شنو هو المشكل؟ هالبنيه تمثلني، هالبنيه ريت قاعدة ماشي في طريق ريت قاعدة الانحراف.